السلام عليكم عم المختار. هذا كابتور رينو كابتور. في مشكلة صار checking anti-pollution system and المشكلة هو أخذنا الكمبيوتر، حطيت الكمبيوتر فيه وقال لي المشكلة في الاكس هاوس، يعني الدخان، الكمشفت الدخان، السنسور كمشفت الدخان. وبدلناه هاي هذا البوزيشن الكمشفت والصوت. هذا الكمشفت والديزل يعني البنزين الدخان، بدلنا هذا ماشي. بعدين هذا في صمام هون وفي صمام هون هنيك، يعني يقولون بالانجليزي ماجنيت فنتيل، ماجنيت هول، اويل ماجنيت هول، يعني للكمشة. بدلنا هذا ما يمشي، بعدين ما بنعرف، لكن ما يعني واحد قال لي انت تقدر تشوف الحزام التايم كيز ولا التايمينج بين على التايمينج، لكن ما اعرف اذا يمكن انت تساعدني. جزاك الله خيرا. السيارة مو مفتخرة.